اسمحوا لي أن أختصر، وأن قبل الختام أحيي شعبا نحبه جميعا وأرضا نحبها جميعا ونضالا وكفاحا وجهادا نقدسه جميعا، إنها أرض فلسطين. بأي قافية أستلهم النغمة، وأي مفردة أستنشد القلم، وفي فلسطين أشلاء مبعثرة، وفي فلسطين أهلي أدمع ودما. تبكي مطوقة الزيتون غابتها، وكل بسمة طفل أصبحت عدما. يا أمة رفع الرحمن هامتها، وأنطق العدل فيها أحرفا وفما، وزين الفاتحون الغر هامتها، وثبت الله في رضوانه قدما. أيسأم الدهر ما للبغي ما سئما، ويرحل العمر والطاغوت ما هزما. مدوا إلى الطفل يا أعمامه حجرا، أو فامنحوه سيوفا بترا خذما، وزودوه بنعش كل ثانية فإنه لرحاب الله قد عزما. ستون عاما ولا فجر ولا أمل ولا نهار يبيد الليل والظلما. ستون عاما وأجيال يمزقها جيش اليهود، فما استكفى ولا رحمًا.